يقول: ما الكتب التي تنصحون بالاستفادة منها، أو العلماء الذي تنصحون بها في مجال الدعوة إلى الإصلاح وتقرير أصول الدين وقواعده العامة والوقوف في وجه المؤامرات والفتن العاصفة؟ من حسنت عقيدته وصلح منهجه فهو إن شاء الله على ثبات واستقرار وقوة في مواجهة هذه الفتن والعواصف، ماضيها وحاضرها ومستقبلها إن شاء الله. عليك بكتب شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن قيم الجوزية، عليك بكتب مشايخنا وعلمائنا الكبار الشيخ ابن باز والشيخ الألباني والشيخ ابن عثيمين، عليك بكتب الشيخ المعلم اليماني والشيخ محمد الأمين الشنقيطي، عليك بكتب هؤلاء العلماء. ولو عشت وعشت عمرنا كله والله لن نستطيع أن نوفي هذه الكتب حقها من الدراسة والتفقه والفهم والاستيعاب والمعرفة الشاملة الكاملة. لذلك أنا أعجب ممن يذهب إلى فلان وعلان من المشاهير ممن مناهجهم مختلطة ومختلفة ويترك هؤلاء. يعني لو أنك أنهيت علم هؤلاء سواء المكتوب أو المسموع، لأن هؤلاء العلماء لهم تراث صوتي بمئات المجلدات وآلاف الفتاوى، من استطاع أن ينتهي من هذه العلوم كلها، من علوم هؤلاء العلماء المأمومين رحمهم الله، فحينئذ وانتقل إلى غيرهم لا بأس، لا نشدد. لكن الواقع أن الكثيرين قبل أن ينتهوا والبعض قبل أن يبدأوا بقراءة هؤلاء العلماء ومناهجهم ومؤلفاتهم وتراثهم ينشغل بغير ذلك.